الناس اللي كيقلبوا على contrat، الناس اللي عياو ما يقلبوا مازال ما لقاو حتى شي حاجه، تبعوا معايا في هذا الفيديو غنعطيكم واحد السر. الا ما جبتيش contrat ديالك في هذا الشهر ولا الشهر الجاي، هجموا عليا في les commentaires وديروا هذا راه كذاب، هذا راه كيكذب عليكم. قسما بالذي لا خلقني وخلقكم الا غنعطيكم شي اسرار ما تلقاوها في حتى شي بلاصة اخرى. تبع معايا الفيديو حتى الاخر وما تنساش partager الفيديو، دير follow ال page، partager الفيديو، partager الفيديو، partager الفيديو، حيت راه مهم بزاف بزاف. غنوريكم حتى الايميل اللي كنت كنصيفط تلقيت به خدمه. السلام عليكم. قبل ما نبداو، sponsor ديال هذه الحلقة الاخوان هو هاد l'application اللي خاصكم ضروري تبارطاجيو هاد الفيديو. sponsor ديال هاد الحلقة هو هاد l'application اللي واعر بزاف، كيعاون البنات في يديروا ميك اب لوجههم. كيعطيك واحد كتحطيه التصويره ديالك، كيعطيك اش من وجه كيتشبه ليه في les animaux. Application زوينة بزاف، كتساعد بزاف البنات على انهم يميكابي، وكيعطيها les couleurs اللي يقدر يجيو في الوجه ديالك، كيقاد لها التصويره، كيحيد منها الحبوب، كيحيد منها اي حاجه. ف l'application زوينة بزاف، نقيه. المهم نحاولوا ندخلوا نشوفوها ونجربوا واحد التصويره ديالنا، نشوفوا اش من animal غادي تعطيني. مثلا كتدخل كتوريك على تصوير هادي ديال animal face type test، كتيستي التصويره ديالك. فنتيستيو التصويره ديالنا الاخوان ونشوفوا لاي animal كنشبه. هنا غادي ناخذ تصويره. المهم نحاول نقطع الفيديو باش بلا ما نعطل الفيديو. ها هي التصويره دابا تخدات. غتختار اش من وجه بغيتي مثلا اللي كتشبه ليه، ها هو كيعطيك اش من عين كتشبه لديالك كتختارها، كيعطيك اش من نيف اللي كيشبه لديالك كتختار، كيعطيك مثلا اش من فم كيشبه لديالك كتختار، كيعطيك عاوتاني اش من وجه كيشبه ليك كتختار. ها هي التصويره دابا غتكون واجدة وغنشوف اش من animal كنشبهو ليه. عطينا كنشبهو الارنب الاخوان. المهم على كل حال l'application سميتها Animal Face، غتلقاوها في App Store ولا Play Store، تيليشارجيوها وغتلقاو الرابط ديالها عندي في صندوق الوصف تاع تيك توك. المهم نكمل الفيديو ديالنا الاخوان. سمحوا لي عطلت عليكم الفيديو، كنتمنى انكم تبارطاجيوه. وغادي نختار ثلاثة الناس من هذا الفيديو، غنقاد لهم CV professionnel باللغة الالمانية وغنقاد لهم la lettre motivation باللغة الالمانية فابور. يعني غنختار ثلاثة الناس، غيخلي لي commentaire بلي راك محتاج CV ولا lettre motivation بالالمانيه. غنختار ثلاثة الناس وغادي نقادها لهم. فنبداو الفيديو الاخوان. اولا بعدا نقدم لكم les sites اللي تقدر تجيو فيها النمسا. كاين هذا ال site ديال AMS اللي هو اكثر site جاو منه المغاربه، اللي نقدروا نقولوا 90% ديال المغاربة اللي هنا في النمسا جاو غير من هذا ال site AMS. غادي تدخل ليه، غادي دير في البحث ديالك باللغة الالمانية السمية ديال ال domaine ديالك. ركز معايا مزيان، غادي دير السمية ديال ال domaine ديالك باللغة الالمانيه، ما ديروش في شي لغة اخرى، وتبع معايا الشرح. كيفاش كنت كنقلب انا على خدمه؟ هي شنو كنت كنصيفط لهم الاخوان؟ انا كنت كنصيفط لهم طلب عمل مكتوب. ها هو شتي، كتكون lettre motivation مكتوبة وصغيره وصافي. وفي الاخر تنقول لهم هذا هو، ها هو ال CV ديالي هنايا، كنحط لهم هاد سميتو، كنقول لهم das ist mein Lebenslauf، فهمتي؟ المهم هذا كنكتبو lettre motivation كتكون مكتوبة وكنصيفط تصاور. ها هما التصاور شتيهم، كنصيفط التصاور ديالي يكونوا واعرين ناضيين، وكنصيفط ال CV تا هو صافي، كنصيفط ال CV، تصاور، اي حاجه. المهم ها هما كتشوف الطريقه، هادشي اللي كنت كنصيفط وهادشي زعما اللي جبت به سميتو، اللي جبت به انا الخدمه. السر اللي غادي نعطيك باش انك تلقى عقد وتجي لهنا النمسا وتخدم، هو كيكون في داك ال CV اللي كنقول لك وفي التصاور ديالك اللي كتقاد، اللي خاصهم يكونوا professionnels. على سبيل المثال السيدة اللي جات مؤخرا راها استاذه خدات مصور دار ليها تصويرات مزيانين وبقات كتدفع في ال service، بقات كتدفع على اساس انها service وجات. التصاور كيلعبوا دور كبير، وفي ال CV خاص يكون يعني نكون مختصر. نكون مختصر، غنحط لكم ال CV ديالي هنايا. تاني حاجة lettre motivation ما تكونش PDF، تكون يعني تكتبوها الدراري، تكون مكتوبه. وفاش كتدفع، السر عاوتاني فاش تكون كتدخل ال site وكتقلب فيه، AMS مثلا، كتدخل كتقلب فيه، راه ما يمكنش مع تدخل وتبقى تصيفط غير هذوك اللي طاحوا لك. خاصك تدخل الفلتر، تفلتري اللي طاحوا اليوم، اللي تحطوا اليوم، اللي تحطوا دابا طلبه العمل اللي تحطوا اليوم، فهمتي؟ كتصيفط كل نهار اللي تحطوا اليوم، هكاك غتجيب في البلاصه. هادشي كتحمل المسؤولية ديالو، غتجيب العقد ديالك في البلاصه. اما الا كنتي كتدخل كتصيفط غير عشوائي، راه كتلقى بنادم حط داك l'offre تحط شحال هادي، يعني لقى خدام لقاش ما يمكنش يجاوبك. هذا هو المشكل اللي كتقولوا لي راه كندفع وما كاينش اللي كيجاوبني. نتوما ما كتفلتريوش اللي تحطوا اليوم، يعني هذاك يلاه حط باغي كيقلب دابا، يعني يلاه حطو، فهمتي؟ ثالث حاجة الاخوان، ال CV ديالك. يكون باللغة الالمانيه، ما ديروش بشي لغة اخرى، ديروا باللغة الالمانيه. lettre motivation ديرها باللغة الالمانيه. التصاور ديالك يكونوا في ال domaine ديالك نقيين، تصاور professionnels. غتجيب دوك التصاور وما تجيش في ال CV ديالك، كنقولها عليك. زائد الوقيته فاش كنت كتدفع تكون شوية ديك ما بين ديك 10 الصباح حتى 12، فهمتي؟ 10 الصباح، 12 حتى 1، وعاد خلي داكشي عاوتاني حتى العشيه عاد عاود دفع. يعني داكشي اللي تحط مؤخرا من بعد ما دفعتي في الصباح كتزيد تدفع هادوك حتى هما. هذه هي الطريقة اللي غادي تتبعها، قسما بالله حتى غتجيب العقد ديالك وتجي للنمسا. فلو وصلتي هنا عافاك partager معاك الفيديو، partager الفيديو راه مهم بزاف، partager الفيديو، بقى على رقبتك. السلام عليكم.